هذا ال pack ديال السيدة ديال نص كيلو ديال طنجه. كيشهي ما شاء الله وحق الله العظيم، تبارك الله. كلشي جديد، كلشي مطحون. انا زدت قالت لي زيديني اللوز ونخلصك في اللوز، زدت نص كيلو ديال اللوز. لا اله الا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كديرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وتكونوا في تمام الصحة والعافية ان شاء الله. الصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. البنات، فيديو جديد على القناة. كنبغي نقول لكم بالنسبة اللي بغات العطريه تواصل معايا في التليفون ديالي اللي هو 06 78 74 50 92. المهم الحمد لله انا قاديت، ما درتش شي حاجة كثيرة، نتوما عارفين مع الوقت ويعني وهذا ما درتش شي حاجة كثيرة، ولكن اللي بغات شي حاجة مثلا الا تقادى هاد الشويه اللي عندي وبغات شي حاجة ترسل لي l'avance ونمشي انا نوجد لها، ما عنديش مشكل، لان كيف ما عرفتوا راه حتى شي حاجة ما سهلة، يعني راه اي حاجة فيها تماره باش تنقي وباش تقادي وباش تصوبي وباش هذا، كلشي غالي، كلشي غالي، كلشي غالي حبيباتي. بالنسبة لواحد السيدة كاتبه لي في commentaire قالت لي مالكي هاد العطريه ما كايناش، يعني كتستورديها ما عرفت باش كنجيبها من خارج المغرب، ما كايناش في المغرب. ما هذا اختي انت عارفه العطريه اختي، وغتمشي عند العطار غتسولي على الثمن ديال العطريه، وحتى شي حاجة ما هي سهلة، وكل شيء غلا وكل شيء وصل. انا شفت واحد السيد دخلت على غفلة لواحد البلاصة غنتقدم منه ودير sachet ات، داير sachet ات وكل حاجة، داير هذا بزار، هذا سكينجبير، هذا من هنا، هذا من هنا، والاثمنه خيالية، ماشي حتى الاثمنه اللي دايرة لكم انا وحق الله العظيم، ماشي حتى الاثمنه اللي دايرة لكم انايا. يعني ما عرفتش باش ندير لك انا واحد الحاجة زوينة ونعطيك الجودة بشهادة الناس. راه السيدة اللي جات عندي تقدات عندي والله العظيم مسكينه، وراه غتقول لكم يعني دائما كدي من عندي العطريه، يعني راكي غتاخديها، ولكن ما فهمتي كنجيبها انا، كنجيب اولا الجودة، ثانيا الناس راه داو العطريه، يعني ملي كديو عطريتي راه كتبقى الدور عندهم في الدار، يعني كيقولوا لي ريحتك امل عطات، يعني راه الحمد لله ما غاديش نقول لكم راه كنجيب لكم الحمد لله الجودة. القهوة راه تنعشبها لكم، ندير لكم فيها بسيبيسه، عقله، نافع، جنجلان، حبه حلاوة، عطا الله اللي كندير لكم. ما كنديرش لكم شي حاجة اللي مضرة، كندير لكم الحوايج اللي تناكلوا، اللي تنستعملوا في الحلوة، اللي تنستعملوا في المروزيه. البزار كندير لكم البزار الابيض، البزار الاسود، يعني كن mélanger عاد كنعطيكم. سكينجبير تنجيب الجودة اللي مزيانه. الخرقوم بلدي تبارك الله كنجيب الخرقوم اللي عالي في الثمن، يعني طالع في الثمن والجودة ديالو عالية. القرفه كما عرفتوا يعني راه لا يعلى عليها. كاين المساخن، راه المساخن راه باش توجديهم عرفتي شحال دايرين، والمروزيه باش توجديها شحال دايرة، يعني مهم. انا شوفوا انا ما كنبزز عليكم حتى شي حاجة، الرزاق الله سبحانه وتعالى، دائما تنقولها لكم، غير حاجة ملي كنعطيها لكم راه كنعطيها لكم بما يرضي الله، وانتم كتعرفوا الطباخه امل ما تتكذب عليكم في حتى شي حاجة. ونقول لكم اللي جات ال pack، اللي جاها ال pack قاصح واللي جاها ال pack غالي ب 10000 ريال، راه فيه الزعفران زغبه، الزعفران زغبه ديال تاليوين شحال داير، يعني كيجي من تاليوين شحال داير زعفران زغبه، واش فهمتوا؟ يعني اللي جاها ال pack غالي تجي لعندي حتى لداري وتاخذ اللي بغات، تاخذ القياس اللي بغات. انا شوفوا انا دائما كنعطيكم الحلول، ما كنبززش عليكم لا درت لكم ال pack خاصك تاخذي ال pack، لا. بحال السيدة البارح جات عاوتاني خدات داكشي اللي قسم الله، خدات داكشي اللي بغات، قالت لي هادي عندي هادي عندي، قلت لها ما كاين حتى شي مشكل، عبرت لها من داكشي اللي بغات، والله العظيم بغات تحماق على العطريه. يعني اللي ما قداش مثلا على ال pack الله يحسن العوان من راسي، شوفوا من راسي وجبد، الله يحسن العوان للجميع، وحتى حد ما لقاها كيبغاها مع هاد الغلاء، مع هاد الغلاء راه ماشي عليك اختي ولا على هادي ولا على هادي، راه على الجميع، على الجميع. حتى حنا ملي كتكون شي وجيبه كندير شوية بحال هكا وشوية هكا، انا باش نروج على وليداتي وباش انا نتحرك شوية على وليداتي. كيوصل رمضان تندير سلو، تندير شباكيه باش كندور انا شوية على قبل الوليدات، يعني وانتم عارفين يعني راه ما كاينش المدخول، ما كاين تقاعد، ما كاين شهرية، يعني شهرية الشهر على الشهر، كل واحد عالم به الله سبحانه وتعالى. ما قديتيش اختي قل خيرا او اصمت، ما قديتيش صافي اختي انا كنغلي صافي، يعني مري مرور الكرام، هذا ما كان. والمهم اللي بغات القليل مرحبا، واللي بغات الكثير مرحبا. انا غنخلي لكم في البداية ديال الفيديو واحد السيدة من اللي قلت لكم من طنجه، بغات جوج باكات لصحاباتها ديال 500، وبغات هي ال pack ديال نص كيلو. قالت لي انا ديري لي نص كيلو نص كيلو، حيت انا كنثيق فيك امل وعارفه عطريتك وعارفه كلشي امل، اقسم بالله. وصيفطات لي مسكينه الزيادة ماشي حتى هذاك الثمن، كنقول لها شكرا والله يجازيك بخير. يعني قالت لي داك التعب ديالك وباش تنقي لينا، وحنا موظفات باش تنقي لينا وباش تصاوبي لينا وباش تقادي لينا وباش تصيفطي لينا، والعطريه زوينة جديدة وهذا. قالت لي راه حنا ماشي، قالت لي خصنا نبوسوا لك راسك. والحمد لله. شوفوا اللي بغات شي حاجة قليله، اللي بغات غير هادي وهادي وهادي ما عنديش المشكل، اللي بغات غير المروزيه بوحدها ما عنديش مشكل، اللي بغات غير القهوة بوحدها ما عنديش مشكل، اللي بغات البزار بوحدو ما عنديش مشكل، حيت انا ما دايراش quantité كثيرة، حتى انا ما دايراش quantité كثيرة. وهذا ما كان حبيباتي، حنا نراعيو لبعضياتنا ونكونوا يعني نوقفوا في جنب بعضياتنا، ما نبقاوش نديروا ديك الاساليب الخايبة وهذوك الكومونتيرات الخايبين، وهذا ما ليهم تنفع، ما ليهم تنفع. وان شاء الله من بعد غادي نقول لكم المعاناة مع وجهي، وغادي نعطيكم شي حوايج ان شاء الله تبقاو تستعملوهم غير في البيت ديالكم، يعني مهمين للبشره، مهمين باش تحافظوا على البشرة ديالكم، بزاف د الحوايج الحمد لله. انا كما قلت لكم مؤخرا انا الحمد لله تبعت واحد الطريقة، يعني بديت كنديرها ان شاء الله، وكنت دايرة حتى الماء ديال زمزم البنات، درت فيه الرقية وبقيت كنرش به وجهي الحمد لله، درت فيه الرقية والحمد لله على كل حال، الحمد لله. وهذه هي الدنيا، شوفوا هذه هي الدنيا، يوم علي ويوم عليك وهكذا وتستمر الحياة. يلا حبيباتي ان شاء الله غنخلي لكم الفيديو ان شاء الله وغتشوفوه، وخليت لكم شي لقطات من العطريه ومن المسائل وهذا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المهم حبيباتي، هذه واحد الكليانه دائما كتجي عندي، كتقرب العيد كتجي تاخذ عندي العطريه. المهم انا راه طحنت داكشي كله في الكراج، ما بغيتش نصور لكم في الكراج، انا ويوسف كنا خدامين طحنا كلشي قاديناه ودرناه في هذوك الساشيات الكبار، باش غادي دابا نبدا نعبر لهذوك الناس اللي غادي ان شاء الله غادي نصيفط لهم. عندي شي ناس في فرنسا وكاينين شي ناس في طنجه، دابا غادي نصيفط لهم ان شاء الله. وهاد السيدة راه جات عندي حتى هي خدات العطريه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اختي امال تبارك الله عليك، الله يحفظك. نقول لك ممتازة، نقول لك غنقول لك الله يجازيك بخير، والله الا في المستوى. انا ما قدرت ناخذ حتى شي بلاصة، كنت غنمشي عند الطباخه امال ناخذ العطريه، وفايته جاية مقديه عندي تي اختك اللي برا ان شاء الله، وغادا تجي عندك مازال اختي ان شاء الله. الله يحفظك لا يخطيك. كي جاتك العطريه لقيتيها يلاه مطحونه؟ عرفتي الريحة ما نقولش داري كلها ولات عطريه ما شاء الله، والقهوة والمروزيه كلشي ما شاء الله في المستوى. الله يعطيك صحيحتك والله يدير لك البركة. امين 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 يا رب. دابا هادشي كله ان شاء الله غادي. هنا كاينه الثومه بالاعشاب في بلاصة الثومه العادية البنات، درت لكم الثومه بالاعشاب. هنا هو الزبيب والقهيوه ديالي هذه راه ما كنحيدهاش، نهار كله انا كنشرب فيها والماكله والو. وهنا البرقوق حبيباتي كيف ما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا يعني دائما كنجيب لكم ال qualité والجودة في اي حاجة، يعني اللي دا شي حاجة كيديها بعينيه مغمضين الحمد لله. المهم اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا حبيباتي. اللي بغات شي حاجة مرحبا. هنا راه البزار الابيض كما شفتوا ما كيكونش البزار كحل حيت مخلط بالبيض، شفتوا ريحته كتعطس. يلا زيدوا ما بقاش قول لهم ما بقاش. والله العظيم ما يفلتوش هاد الوجيبه، هادشي في المستوى ونقي وزوين، زعما بحال طحنوا على يديهم هما. الحمد لله بصح. ما لا دابا كاينه اللي ما كتشوفش تمارت هادشي، ولا بحال واحد السيدة خلات واحد ال commentaire قالت لي او انت ما كاش كتصاوبي لنا العطريه ب 10000 ريال، وانت عرفتي العطريه ب 10000 ريال راه فيها المروزيه هذه راه ب 10000 ريال كيلو، مروزيه راه ب 10000 ريال كيلو، راه عبسي بيسوقوا عقله بوحدهم دايرين 8000 ريال 10000 ريال كيلو، ما بالك باش تجيبيها وتنقيها وتقاديها وتصوبيها. وشميتي المروزيه شميتيها غزاله واعرة زوينة ما شاء الله ياك. البزار باش تخلطي البزار، شوفي البزار كي داير، شوفوا البزار كي داير، ماشي ديك البزار الكحل يعني مخلطه بالابيض، الابيض والكحل. سكينجبير شوفوا كيفاش داير سكينجبير، راه سكينجبير البنات راه 1600 جملة، وانا بشحال غنبيعوا لكم باش نجي نقية لكم ونطحنوا لكم على يدي انا؟ فين هو تعابي، فين هو المركوب ديالي، فين هو المسائل ديالي؟ ربي اللي غيخلصك والله العظيم، زعما ماشي الثمن ديال هادشي باش تاخدي واحد الحاجة تعطيها حقها، ونصها كيمشي حاشاك غير زبل ونصها كطحنيها باش تعطيها للناس ويقول لك لا راه غالية. وسيري اختي تقدايها وطحنيها وقاديها، ولا غير الخرقوم بلدي ال qualité اللي كنجيب لكم على الخرقوم بلدي انواع، على القرفه تبارك الله، على القرفه هذيك المروليه شوفوها شحال دايرة، يعني شميتي القرفه كي. غزاله واعرة واعرة والله العظيم. راه قلت لك انا من خديت العطريه من عندك ما بقيتش قدرت نتقدى. انا راه صدقت راسي بحال عمرني ما تقديت العطريه، بحال اول مرة كناخذها العام اللي خديتها من عندك انا والاخت ديالي. والله العظيم راه ربي اللي غيخلصك. هذاك الشيء اللي كاين. شوفي، رحم الله من عمل عملا واتقنه، هذا ما كان. معاك في الغيب. الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك ولا لي خطايك، بارك الله فيك. الناس اللي كيخدموك. الحمد لله الحمد لله الحمد لله على كل حال. الهلا يحشمنا. وهاد التومه البنات، هاد التومه راها خطيرة خطيرة. هاد التومه هادي الاومليط، اللحم، الدجاج، الكفته، les pâtes، فاش ما درتيها البيض ومطيشه، فاش ما درتيها. المهم اللي بغات تشري شوية من الاخرى تشري. انا راه ال pack درت فيه هادي، ال pack درت فيه هذا حبيباتي، وعاد زدتكم فيه تا هو المساخن. راه كاينه 13 بياسه في ال pack، كاينه 13 بياسه في ال pack حبيباتي، ما بين زبيب برقوق. بالنسبة ل 10 والله حتى رخيص. اختي قالوا لي جا غالي. لا لا لا، هو هذا فيه الزبيب فيه البرقوق. عرفتي البرقوق شحال؟ 1600 جملة الكيلو، الجودة ال qualité. بشحال خاصني نبيعو انا؟ هما بعدا 100 درهم باش خاصني نبيع. ياك؟ ها انت يلاه، ها انت اختي، انت خديتيه ب 100 درهم. ما عرفتش انايا القهوه باش تضربيها بالمروزيه، بهاد بالمروزيه، وتضربيها بالمسائل اللي هي غالية والمسائل ديالها، باش تاخذي واحد القهوة زوينه. ملي تسالي الشوا ديالك وديري واحد الغلاي ديال القهوة باش يرد لك المزاج ديالك. ماشي اي قهوه، والله حتى ديال برا، بالله قسما بالله الا القهوة ديال برا هذه باش ديرها اليوم انايا، والله القسم الا قهوة ديال برا. يلا الله اللي غيخلصك على المصداقيه. داكشي اللي كاين الحمد لله. هاد التحميره حتى هي واحد التحميره اللي هي واعره. هاد التحميره واعرة ناشفة ما مزيتاش، ماشي ديك المزيته والمكركبه، ماشي ديك المكركبه. شفتيها كيفاش دايره؟ يعني اللي ما بغاش، شوفوا اللي ما بغاش يتقدى حبيباتي، اللي ما بغاش يتقدى ولا اله الا الله. سارع سارع سارع. ايوا هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي عطا الله. الله يسر الامور واللي حشمنا.